الله لا يحب الظالمين. ذلك نقول لكم الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن مبطلا ومن حاجك من بعد ما جاءك من علمه فقل له قد فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو الجسد الحق وما من إله إلا الله لهو العزيز الحكيم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء لا نعبد إلا الله ولا نشرك به فقال ذهبا من دون الله فعند الله فقول اشهدوا بأنهم مسلمون يعبد عبدنا إبراهيم ما يتبع يوم الإنجيل إلا بما له قادرون أنت الحول علم خلق تحاجون فيما ليس لكم بعلم والله يعلم وانتم لا تعلمون ما كان ابراهيم يهودي ولا نصراني ولا لكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إنه لله لإبراهيم الذي يتبع هذا النبي والذين آمنوا الله ولي المؤمنين والتقوى فتحدث برجلكم وما يدلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا عبادكم أنتم مشابون يا لما تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وانتم تعلمون أجعل الطائفة الحج تعمل بالنبي أنزل على الليل عمل بالنهار والنهار والنهار آخره لعلهم يرجعون أنا أظن الله لمن ارتدى نكيرا كما قلنا الهدى هدى الله يهدى أحد مثل ما أريد وما يحاجكم عند القضاء أنزل إلا الخير إلا الذي من يشاء الله العظيم يختص برحمة من يشاء الله ذو الفضل العظيم الله تعالى من تعالى لك تعالى يتهلك أمنهم لا تعالى من الله يتهلك الله إلا ما أرضم طولك ذلك بالعمر أسألون سارنا في الأميين سبيل ما يقول وهم يعلمون فلا من قام هذه بالتقى فإن الله يحب المتقين إن السجود عبد الله العباد فاستعمل قليلا أولئك الأفضل بالآخر أولئك لهم يوم القيامة يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم فإن الله يحب المتقين إن الجسد عبد الله الإيمان والسماء والدليل أولئك الأخلاق والأرض أولئك المولى يا ملك يا لله يوم القيامة لا تزكيهم ولا عذاب أليم فإن منهم الفريقين يلوون على السيف من الكتاب وتعصب من الكتاب وما هم من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله يقولون ان الله الكاذب وهم يعلمون ما كان بشر ان يؤتيه الله الكتاب والحكم لظن قوة ثم يقول الناس كن اعطاه لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب لما بما كنتم تدرسون يا ملك ان تتخذ الملائكة والنبيين أربابا يا
أمركم بالكل بعد إذ أنتم مسلمون ويغفر الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من حكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم فتقولوا مثل تبصرون قال أجدنا كلمة أذاركم شريك علينا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون أفغير اليوم ولو أسلم من في السماوات والأرض فكانوا إليه يرجعون أقول آمنا بالله ما أنزل علينا أقول لا إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب جمع السماوات والأرض موسى وعيسى أمنا بجونا من ربهم لا نفرق من أحد منهم ونحن له مسلمون من يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه في الآخرة من الخاسرين كتب الله حكمه تعليمه وشهدوا أن رسول الحق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين والملائكة والناس أجمعين أو كالذين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا ينذرون إلا العذاب من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم ثم زادوا فلن تقبل توبتهم فأولئك هم الضالون إن يكونوا بعضهم كفار وذلك يلبسوا بعضهم كفار فلن يقبل من أحدهم من الهدى فذهب ورد أولئك لهم عذاب أليم آمنت بالله صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا